السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتكم مطبخ وتدابير اسمهان. صلوا على النبي المختار، اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبيباتي ما تنساوش انكم ترحموا لي على بابا، الله يرحمه، الله يرحمك يا بابا ويوسع عليك ويجعلك من اهل الجنة ان شاء الله يا ربي، ويجعل يغفر لك جميع ذنوبك، يجعل قبرك يكون منور ومتيسع ومعطر بعطر الجنة، قولوا امين. خصوصا في هذه الايام المباركة، رمضان راهو داخل علينا حبيباتي، وهذا هو الموضوع تاعنا رمضان. هل هلالو رمضان كما يقول لك. وحده قالت لي شاركينا مصروف رمضان، واش تشري واش ما تشريش. واش نقول لك، رمضان c'est vrai فيه مصروف كثر من كما الفطار والكل، pourtant الفطار فطور وعشاء، قهوة صباح وعشية، mais بصح ورمضان فيه غير مرة، يعني مع المغرب ولا من نتسحروا في الليل، mais بصح مصروفو بزاف، وحنا des fois نكلفوا على روحنا. هذه هي خواتاتي، يعني زعما رانا كما يقول لك نعرفوا بعضنا ونعرفوا طبايعنا كي دايرين. انا واش نشري؟ كاين شي صوالح انا نقدر نشريهم، نتوما بالك ما تشريوهمش، بالك نتوما ربما ما تسحقوهمش. انا عائلتي كبيرة، بالك على كما هذه بعد اللي سقساتني عروسه جديدة، قالت لي انا عروسه جديدة ورمضانها الاول، يعني حايره، ما جاتها شوية، ما عرفتش واش تشري واش ما تشريش. نقول لها كما نتيا تبداي بالاساسيات، الاساسيات هما الصح، خصوصا اذا كنتي دروك ساكنة لوحدك مع الزوج تاعك. ما على باليش est-ce que ساكنة مع الزوج تاعها ولا وحدها ولا مع عجوزتها ولا الله اعلم الظروف تاعها كيفاش دايرة، ولكن الاساسيات هما اللي تنحيهم دائما، تنحيهم. عندك الزيت، السكر، القهوة، عندك تشيشه، كما حنا هنا في وهران نديرو تشيشه الحريره كل يوم. اللي دير شربه فريك دير تشري الفريك ولا تشري ال vermicelle، ça dépend نتيا في الشريبه تاعك واش طيبي. عندنا قلت لكم الزبدة، السمن، كما قلت لكم القهوة، كاين قهوجيين que ce soit مرا ولا راجل قهوجيين، alors لازم القهوة هذيك فوق الطابله. وشنو تانيك اللي تبغي تعجن، عندها الفرينة، عندها السميد. السميد ça dépend نتيا تعرفي روحك اذا من النوع اللي ديري هذوك يعني التحليات الشامية، يعني هادو البسبوسه والكل، نتيا تشوفي السميد الغليظ اللي باش ديري به الشامية، المتوسط اللي باش ديري به البسبوسه، ولكن زعما ننصح تكوني كما يقول لك avec modération، كما يقول لك بتوازن، ماشي تشري حتى يخسر لك. واذا شريتي بزيادة تقولي ماشي غير رمضان، نقولوا حتى من رمضان الكل، ديريه في بواطه في الثلاجة ولا في المجمد، يعني ما يخسر لك، ما يتكوز لك ما والو. وشنو تانيك؟ الفارينه باش نديرو الفطائر، خميره تاع الخبز، خميره تاع الحلوى، عندك نشريو البرقوق، كما تقولوا العينة، في الجزائر يقولوا العينة، يعني باش نديرو اللحم الحلو ولا المشماش. كاين اللي راهم يزيدوا حتى هادو الفواكه الجافه كما الكيوي. كيما انا ماشي موالفه نشريهم، موالفه نشري l'ananas تاع البواطه، يعني ماشي زعما باطه ولا زوج، منها ندير شوية مع اللحم الحلو، ومنها ندير هكذا في كاش dessert ولا. وشنو هاد العام شريت كما يقول لك كمية قليله تاع الكيوي، قلت نسييه ونشوف est-ce que البنه بنين ماشي بنين، ولكن لازم كما يقول لك المشماش، البرقوق، التفاح ولا السفرجل، هذو تاني تقدري تنحيهم. عندك ال flan، كاين عندها الدراري تحب ال flan، même كاين هما الكبار ويبغوا ال flan، مايزينا، كاكاو، la crème chantilly اذا كنتي تحبي التحليات. وشنو عندنا؟ المايونيز كاين اللي تصنعها لوحدها في الدار. عندنا الفرماج، نتيا والانواع اللي تحبيها. هذه هي حبيباتي، الديول، الروز اللي باش نديرو salade de riz والكل، هذو هما. يعني التوابل ما نساوهمش، فلفل كحل، فلفله حمراء، حلوة وحاره، راس الحانوت، قرفه العود، قرفه غبرة، سكنجبير، كركب، كمون، كروية، توم بودره، بصل بودره. عندنا تاني تابل الشاورما اللي نحبو انا بزاف، يعني ما نستغناش عليه. عندك لاتاي للسهره، النعناع اليابس ما تحقيه في الشريبه. عندنا ال thon، عندنا الطعام اللي باش دير كما نقول لك هو وزبيب اللي يديروه للسحور. عندنا هادو هما، الزبيب تاني، شوكولاتة الطلي اذا كنتي تحبي التحلية تاع الاخر شوكولا. عندك ورق الومنيوم، ورق شفاف، ورق الطهي، هادو هما، ورق مصاص. يعني كما نقول لك طماطم مصبره اللي تحب طيب الطوماطيش، يعني انت تعرفي روحك واش طيبي في رمضان. هذو هما، انا ما نقدرش نعطي لك اكثر من هاك. هذه هي حبيباتي. نروحوا كذلك نشارك معكم بعض المشتريات اللي كنت شريتهم هذا العام. واش نقول لكم، راني champion. تعرفوا علاه راني champion؟ Parce que ما شريتش المواعن، ما شريتش الكيسان، ما شريتش غير اللي عندي وغادي نستعملهم. هذا ما كان. واش شريت؟ شفتوني شريت زعما بعض الاشياء اللي ما vraiment ما همش عندي. شريت هذاك كما يقول لك صفايه تاع البطاطا. هنايا شريت الكاكاو، مايزينا، الغبرة تاع الشانتيي، شريت المازهر، شريت تاني الشربات هذاك، راح لي اسمو، allez تاع الشربات l'acide citrique، راح لي اسمو. وهذه كنت شفتها عند اختي، يعني عجبتني بزاف، كانت جابت فيها مسكوتشو الماما، يعني عجبتني. تحطي الكاطو تاعك ولا اي حاجة تماك تقعد على حالها وتشد، ما يقول كما يقول لك قيسها غبار ما حتى حاجة. Alors شريتها بسومه 25000. الطاجين هذا تاع الطين كما راكم تشوفوا يدير غير 10000. راكم تشوفوا حق مطلوعه، يعني متوسطه، ما هي كبيرة ما هي صغيرة. انا شريت وحده وماما تاني زادت شرات لي وحده، انا وخواتاتي شرات لنا وحده وحده. يعني دروك راه عندي زوج. تقدري ديري فيهم قلت لكم المطلوع والا طيبي فيهم وتجمري فيهم. درت بعد نسيت درت فيهم زروديه مشرمله، واش نقول لكم جات البنه تهبل. هنايا هادو تاع les chaussons عندي العاديين، حبيت نبدل شوية هكذا décoration، شريت تاع القلب كما راكم تشوفوا، يعني شي صوالح اللي نسحقهم. هاد شريت راكم تشوفوا ب 15 mille. هادو ما عنديش كامل كيما هاك، كنت نقطع غير بال ramequin. ولا شريت المغارف تاع القهوة. شكون كيف يقول لي في les commentaires؟ المغارف ما نصيبوهمش، يتوضروا، مانيش عارفه كاع وين يروحوا. شريت مقلة غير للفال كما يقول لك، شريت الجزائر 80000. شريت هادو les moules هادو صغار، هذا ال moule تاع الكيش كما راكم تشوفوا، ولا ندير فيه كاش هكذا كاش حاجة هكذا tarte au citron ولا هكذا سهره رمضان. هذا ال moule هذا باش ندير فيه الشامية ان شاء الله اذا كتب ربي. والطاجين ما بغيتش نشري تاع الطين، شريت هذا، ما قدرتش نوري لكم parce que بنت فيه كامل، alors اضطريت كما يقول لك نقص من الفيديو. بصح ثقيل، واش نقول لكم، مازال ما سيتش نطيب فيه. نهار اللي نطيب فيه راني نقول لكم طيابو كي داير. وهذا ال trois séries تاع الطابله شراتو لي اختي، الله يخليها لي ان شاء الله يا ربي ويسترها ويحفظها. شراته le thème arabesque، على حسب كوزينه تاعي في القهوي، وانا بروحي كنت مستحقيه، قلت لها واش نقول لك. شريت coupe-pâtes هادو تاع les barquettes، كان خاصني، يعني تاوعي كانوا شوية كما يقول لك قدامو، وشريت هادو انا عندي وحبيت نزيد كما يقول لك تاع les cornets. هنا شريت les feuilles d'or، راكم تشوفوا زعما شي صوالح اللي نقدر نسحقهم كما les feuilles d'or يقعدوا لي رمضان. وهادو يا خواتاتي واش نقول لكم، انا مين شفتها le coup de cœur كما يقول لك، مين شفتها لصقت فيها، كانت الاخرانية عنده، شريتها غير ب35000. شريت لها الشمع غير هكذا décoration رمضان، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والستر. واش نقول لكم خواتاتي، تصوموا بالصحه. الى فيديوهات اخرى ان شاء الله، تبقاو على خير، مع السلامه.